السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم بفيديو جديد ويوم جديد. هون هذا الفيديو مخصص بس بهذا البرج، يعني لا زواجل ولا هاي. شو عندنا؟ عندنا هذين المشجرات فرخاتهن. بسم الله، ذبن له ذبن غرابي، غرابي اسود، وهذا مشجر فاتح، هذا مشجر فاتح. رجعهن احسن. اي اسود، وهن مشجرات. هاي امها طيرته غرابية وامها غرابية، يعني هاي الاب والبنت تعرفوها انتم. عندنا هذا صعدناه، وين خرط على صبره. هذا طير جلدنا، صبغته كان بصورة صبغة قدامكم. طاب بي، يعني هسه مو صورة طخة، بس هو يطير وما عليه شي. هاي نصبته، هاي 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 من زعله طاب كل شي ما بي. عندنا هنا هاي مساكي، هاي المسكية، وهذا لا الزرقاء والمسكي، هنا لازمات ورا هاي ذبل لي. يلا تك تك نطلع لكم احسن. هذا شمعي ازرق بشمعي، هذا ازرق بشمعي. الله عندنا ذاك ما ادري شنو شيء كده، هذا تلقى يطلع مسكين، مو رمادي، مو رمادي، هذا رمادي رمادي، مو مثل ذن، يعني مو مثل ذن، مو مثل ذن، اطوخ الرمادي طوخ. العمي يضرب. هذا رمادي. ايش عندنا؟ هذا اللي يتعارك، يطخه هو. تعال يلا، شنو سويته؟ كوباية بيطخه. أحسن شي للطخة هو تبتر ذيله. وهاي بيضة، ما أدري يشوفون بيضا. ايش بيك تتعارك؟ رحمة لوالديك، ايش بيك تتعارك؟ ايش بيك تتعارك؟ شنو هي انت تسوي؟ ايه؟ تش تش تش. ولك هدي صبعي، هدي صبعي، هدي صبعي. تشيل، ما تخاف انت؟ ما تخاف؟ عمي رايحين، رايحين والله رايحين. باي يهجم، يهجم. امانصك هسه، امانصك. طق ما امانصك. وهاي تتبيض. هسه يشوفون هذا المعلف بخبز، وهذا المعلف بمخلوط. هسه كذا، تفرق بين الطير. ايش بيك؟ بيك، ايش بيك؟ ايش بيك رحمة دينك؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ لاني من يعني على الواتس خلينا نلعب ويا هذا شوية. والله ماكو ماشيتها، صار ساعة اسوي لها. تعال انت هنا. اي ظل هنا. يلا اخوان، bye bye.